السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسنا في الفصل الأول أساسيات الضوء، حسابات أو القياسات الضوئية. الدرس الثاني عن الطبيعة الموجية للضوء. طبعا إذا كنا داخل غرفة وهنالك شخص يتحدث خارج الغرفة نسمع صوته حتى وإن لم نكن نراه. فهنا نلاحظ أن الضوء، لأن الرؤية تتم عن طريق الضوء، يسلك نفس سلوك الصوت، ولكن تأثير الصوت أوضح. طيب، ما الذي حدث؟ لماذا نسمع الصوت ولا نراه؟ لأن الصوت يحدث له انحراف. الصوت يحدث له انحراف. الضوء نفس العملية، يسلك نفس السلوك ولكنه غير واضح، يعني إلا في الحدود الضيقة جدا نتيجة لاختلاف الأطوال الموجية، وهذا ما سنعرف لاحقا. معروف عن الضوء، عن طبيعة الضوء، أنه جسيمات حسب نظرية نيوتن الجسيمية التي ذكر فيها أن الضوء عبارة عن جسيمات متناهية في الصغر تتحرك في خطوط مستقيمة. ونجحت هذه النظرية في تفسير ظاهرة الانعكاس إلى حد كبير، ولكنها اصطدمت بظاهرة اكتشفها عالم يسمى جريمالدي. هذه الظاهرة ظاهرة الحيود التي أخذناها كمقدمة، حيث لاحظ جريمالدي أن ظل قضيب أعرض من القضيب، وهذه كان اكتشاف لظاهرة الحيود بسبب ظاهرة الحيود. طيب، ما هي الحيود؟ والحيود في كل الموجات، إذا كان صوت أو إذا كان موجات ماء، ولكنه يكون أقل وضوحا في حالة الضوء. ما هو الحيود؟ الحيود هو انحناء الضوء حول الحواجز. نحن ذكرنا أن نيوتن تكلم عن أن الضوء جسيمات مادية. الآن عندما اصطدمت النظرية الجسيمية بظاهرة الحيود فشلت في تفسيرها، وفشلت في تفسير ظواهر كثيرة، الاستقطاب، الانكسار. فظهر هنا عالم يسمى هيجنز، وضع مبدأ يسمى مبدأ هيجنز، ووضع هذا المبدأ لتفسير ظاهرة الحيود. طيب، ماذا يقول مبدأ هيجنز؟ مبدأ هيجنز ينص على أنه أي نقطة على مقدمة الموجة الضوئية تعتبر مصدرا جديدا لموجات صغيرة تنتشر في جميع الاتجاهات. وبهذا المبدأ استطاع هيجنز أن يفسر ظاهرة الحيود. فلدينا تلاحظ موجات مستوية مرت من خلال حاجز، فيقطع الحاجز مقدمة الموجة، وأي نقطة
على مقدمة الموجة تعتبر مصدر جديد اللي هو نسميه المصدر الثانوي. والمصدر الثانوي تنتشر منه الموجات في جميع الاتجاهات، تنتشر في جميع الاتجاهات، وبالذات الموجات التي تمر أو النقاط التي تكون مع الحواف، هذه انحناها يكون أكبر. انحناء الموجات أو المصادر الثانوية عند مقدمة الموجة تنتشر أو تنحرف انحرافا أكبر، ولكن مقدمات الموجات مرة أخرى يحصل لها تداخل وتكون لنا موجة مستوية مرة أخرى. أما في الحواف فهنا يحدث انتشار الضوء مما يؤدي إلى زيادة المساحة المضيئة أو يؤدي إلى زيادة الظل، وهو ما يسمى بظاهرة الحيود. جاء عالم نيوتن مرة أخرى ولاحظ تجارب جريمالدي التي توصل من خلالها إلى اكتشاف ظاهرة الحيود، وقام بإجراء تجربة. هذه التجربة بسيطة خاصة بالضوء، حيث مرر ضوء أبيض عادي، ضوء أبيض على منشور، فلاحظ تكون عدة ألوان في الجهة الأخرى، وهذا من هنا توصل إلى ظاهرة تحلل الضوء، يعني ومنها توصل إلى أن الضوء الأبيض ضوءا مركبا من ألوان الطيف، سماهم هذه مجموعة الألوان سماها الطيف. عند تمرير حزمة ضيقة حزمة ضيقة من الضوء الأبيض طبعا هنا نلاحظ ضوء أبيض، ضوء أبيض، والنتج في هذه الحالة عبارة عن طيف. وكلمة طيف تعني أكثر من لون. طيف هي عدة ألوان خلال منشور زجاجي، فإنه يتحلل إلى ألوان الطيف، وهي 7 ألوان تبدأ بالأحمر وتنتهي بالبنفسجي، ولكل لون طول موجي محدد، ولكل لون طول موجي محدد. لاحظ أكبر طول موجي للأحمر اللي هو 7×10⁷ نانومتر متر، وأقلها طولا موجيا اللي هو البنفسجي اللي هو طوله الموجي 4×10⁷. لاحظ الأحمر ثم البرتقالي ثم الأصفر ثم الأخضر ثم الأزرق ثم النيلي ثم البنفسجي، 7 ألوان. أكبرها طول موجي الأحمر 7×10⁷ متر، وأقلها طول موجي البنفسجي اللي هو 4×10⁷. طبعا بالنسبة للتردد العلاقة عكسية، أكبر طول موجي البنفسجي وأقل طول موجي الأحمر. ذكرنا أن للضوء خصائص موجية، ومن الخصائص الموجية أنه لكل لون طول موجي محدد، تردد محدد. طبعا السرعة واحدة. تحلل الضوء ما حدث في تجربة نيوتن هو تحلل للضوء الأبيض. إذا تحلل الضوء يقصد به انتشار الألوان المكونة للضوء
الأبيض. طيب نبحث عن السبب لماذا تحلل الضوء الأبيض. هنا نرجع للخصائص الضوء الموجية، خصائص الضوء الموجية، إذ أنه لكل طول موجي زاوية انكسار مختلفة. السبب لكل لون زاوية انكسار مختلفة حسب طولها الموجي، حسب طولها الموجي. ننتقل للشريحة التالية اللي هي اللون وساطة مزج أشعة الضوء. في اللون يا شباب نميز بين اثنين، بين لون الضوء ولون الصبغة، لون الضوء ولون الصبغة. طيب عندنا هنا الألوان في هذا الشكل اللي هي الأخضر والأحمر والأزرق، وهذه تعتبر الألوان الأساسية. طيب مزج الألوان أو جمعها، وعملية جمع الألوان هو تداخل الألوان الأحمر والأخضر والأزرق أو أي لونين أو أي ألوان لتعطي الضوء الأبيض. طبعا نيوتن في الحالة الأولى حاول يجد مبرر آخر لعملية الانكسار، فمرر الطيف مرة أخرى على منشور ولكنه لم يتحلل. عندما عكس المنشور الألوان تراكبت مرة أخرى وأعطت الضوء الأبيض. طيب تصنف الألوان إلى ألوان أساسية وألوان ثانوية، ألوان الضوء، وألوان متتامة. ما هي الألوان الأساسية؟ الألوان الأساسية هي الألوان التي تمتزج لتعطي الضوء الأبيض. والألوان الثلاثة اللي هي أخضر وأزرق وأحمر، ثلاثة ألوان، هذه الألوان الأساسية. الألوان الثانوية هي الألوان التي هي الألوان التي تنتج من مزج لونين أساسيين. نلاحظ الأخضر مع الأحمر يمتزج يعطوا الأصفر، أصفر ينتج من إيش؟ أحمر زائد أخضر. ونلاحظ امتزاج الأخضر مع الأزرق يعطينا الأزرق الداكن، أزرق داكن ينتج من إيش؟ الأزرق الداكن من الأخضر، مزج الأخضر والأزرق. وعندما يمتزج الأحمر مع الأزرق يعطي لونا أرجوانيا، لون أرجواني. الأرجواني ينتج من أحمر زائد أزرق. إذن الألوان الثانوية ثلاثة، هي الأصفر والأزرق الداكن والأرجواني، ثلاثة ألوان الأساسية الثانوية. لكن الألوان الأساسية هي الأخضر والأزرق والأحمر. لاحظ أخضر أحمر أزرق أساسية، امتزاج أخضر أحمر يعطينا ثانوي أصفر،
وامتزاج أخضر وأزرق يعطينا أزرق داكن ثانوي، وامتزاج أزرق وأحمر يعطينا أرجواني، وامتزاج الألوان الثلاثة الأخضر والأحمر والأزرق يعطينا الضوء الأبيض. طيب ننتقل للصبغات. والصبغات يحدث فيها ما يسمى بالاختزال، لأن عملية رؤية الأجسام أو الصبغات تتم بانعكاس الضوء منها، فهي تمتص جزء من الضوء أو جزء من الألوان وتعكس ألوان حسب نوع الصبغة. كذلك الصبغة، أو قبل ما نرجع للألوان المتتامة نسيناها، الألوان التتامة بالنسبة للضوء لون أساسي زائد ثانوي يعطيان الأبيض. والمثال عندنا هنا الأصفر، أصفر زائد أزرق يعطينا إيش؟ يعطي أبيض. واللي هي دي تبييض، نستعملها في عملية تبييض. مثال تبييض الملابس، تبييض الملابس باستخدام عامل أزرق. والأزرق مع الأصفر في الملابس اللي هو الأوساخ صفراء، لما نعطيها أزرق تدينا ضوء أبيض. طيب لماذا تعطي ضوء أبيض؟ نحن نقول لون ثانوي أساسي، يعني مثلا أصفر وأزرق، أصفر وأزرق. الأصفر أصلا أخضر وأحمر، الأصفر أصلا أخضر وأحمر، فعندما نعطيهم أزرق يعطينا ضوء أبيض. أو اللون الثانوي الثاني الأزرق الداكن مع الأحمر، الأزرق الداكن أصلا أخضر وأزرق، لما نعطي أحمر أبيض. الأرجواني مع الأخضر متتام أيضا، الأرجواني مع الأخضر متتام. الأرجواني ناتج من الأحمر والأزرق، لما نعطي الأخضر يدينا الثلاثة ألوان يدينا. فيبقى دائما الألوان المتتامة في الضوء هي لون أساسي ولون ثانوي. بالنسبة للصبغة ذكرنا إنها تختزل، هي تختلف عن الضوء في أنها هي أصلا ترى بانعكاس الضوء عليها. والضوء معروف الأبيض مكون من 7 ألوان، يعني مجموعة ألوان تسقط على الصبغة أو الملابس أو أي جسم، فيمتص جزء ويعكس جزء. بالنسبة للمسميات عكس الضوء تماما. الصبغات الأساسية هناك يقابلها الثانوية في الضوء، والصبغة الثانوية هي نفسها الأساسية في الضوء. طيب الأجسام، هنا نلاحظ هذه المعلومة، الأجسام تعكس الأطوال الموجية للون الجسم، يعني تمتص كل الألوان ما عدا لون الجسم، وتمتص بقية الألوان. طيب ما هي الصبغة الأساسية؟ هي الصبغة التي تمتص لونا أساسيا وتعكس اللونين الآخرين، اللي هي بالتحديد الأصفر. هناك الألوان الثانوية أصفر وأزرق داكن
والأرجواني. الثلاثة ألوان اللي هي في الضوء كانت ألوان ثانوية، في الصبغة هي ألوان أساسية. طيب كيف تمتص لونا أساسيا وتعكس اللونين الآخرين؟ الأصفر يعكس مكوناته، يعكس الأحمر والأخضر، ولكنه يمتص الأزرق. الأزرق الداكن يتكون من الأخضر والأزرق، فهو يعكس الأخضر والأزرق، ولكنه يمتص الأحمر. الأرجواني أصلا قلنا أحمر وأزرق، فهو يعكس الأحمر والأزرق، ولكنه يمتص الأخضر. فكل لون في الصبغة الأساسية كل لون يعكس مكوناته. الأصفر بيتكون من أخضر وأحمر، يعكس الأخضر وأحمر، يمتص من الأزرق. الأرجواني يتكون من أحمر وأزرق، فهو يعكس الأحمر والأزرق ويمتص. مظبوط؟ يعني هنا ممكن نقول يعكس مكوناته في الضوء، يعني اللي هي الأحمر زائد الأخضر زائدا الأخضر. ويمتص الأزرق. هنا يمتص الأحمر، هنا يمتص الأخضر، يعكس الأزرق الداكن، يعكس لأنه بيتكون من أخضر وأزرق، أحمر زائد أخضر. يعني الأرجواني بيتكون من أحمر وأزرق، يعكس أحمر وأزرق. طيب بالنسبة للصبغة الثانوية، الصبغة الثانوية هي التي تمتص، هي الصبغة التي تمتص لونين أساسيين، لونين أساسيين، وتعكس لون واحد نفسه، وهي الثلاثة ألوان المعروفة: أحمر، أخضر، أزرق، اللي هي الألوان المرت علينا في الضوء أساسية، في الصبغة ثانوية. طيب الأحمر، الأحمر يمتص، الأحمر يمتص أخضر وأزرق، يعكس نفسه، يعكس أحمر. الأخضر يمتص الأحمر والأزرق ويعكس نفسه اللي هو الأخضر. الأزرق يمتص أحمر زائد أخضر ويعكس نفسه، يعكس الأزرق. الألوان المتتامة في الصبغات هي الصبغات، هناك تعطينا الضوء الأبيض في الضوء عند مزجها، هي الصبغات التي عند مزجها تمتص كل الألوان وينتج اللون الأسود، وينتج أسود. طيب الألوان المتتامة من أمثلتها عندنا أصفر زائد أزرق. ليه ينتج أسود؟ لأن الأصفر يمتص الأزرق، والأزرق يمتص الأحمر والأخضر. المثال الثاني بعدين نلاحظ إنها لون ثانوي لون أساسي.
أساسي وثانوي. دائما الألوان المتامة أساسي وثانوي. أزرق داكن زائد أحمر زائد أحمر، دي ألوان متتامة. أو أرجواني زائد أخضر، أرجواني زائد أخضر.